مساء الورد، مساء الفل، مساء الياسمين عليكم متابعين الورود أينما كنتم. جيتكم اليوم بفصال وخياطة القبعة أو الكبوس أو الشفقة حسب انتو عندكم اللغات الموجودة عندكم. طبعا الفصال جدا جدا حلو وجدا سهل وجدا جميل وكلش روعة للبنوتات، خاصة إذا خيطنا لهم فساتين راح تجي هذه القبعة ويا الفستان جدا حلوة وسهلة. طبعا خياطها جدا سهل مثل ما موضح أمامكم. إن شاء الله يا رب تستفادون من هذا الفيديو وإن شاء الله يفيدكم بعملكم. أكيد إحنا إذا اشتغلنا هيك موديلات ويا الفساتين كلش حلوة راح تعطي موديل كلش حلو وأنيق، وخاصة هيك قبعات الطفل كلش راح يحبها وكلش راح تجذب المشاهد وتجذب الزبون. أكيد يعني أنا اليوم راح تجذب أنظاركم، أما الزبون راح يجي يخيط عندكم كلش راح تعجبه وتنال رضاه. يا رب إن شاء الله تستفادون من هذا الفيديو ويعجبكم، وأكيد إذا عجبكم ما راح تبخلون علي بالإعجاب اللايك تحت الفيديو والاشتراك بالقناة إذا كنتم من المتابعين الجدد وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. تعليق صغير منكم هو أكبر حافز إلي لأستمر وأقدم لكم المزيد. فيديو جميل وقصير، شاهدوا للنهاية واستفادوا. مع السلامة متابعين الورود.